يا مساء الفل على مستمعين بودكاست الكتابة فكرة، ومكملين معاكم لسه الانطباعات عن بروموهات مسلسلات رمضان. والحلقة دي هتكلم عن مسلسلين لأن بينهم عامل مشترك. أول برومو هنتكلم عنه هو برومو مسلسل بيبو. البرومو ده فاجئني شوية لأن أنا كنت متوقع قبل ما أتفرج عليه إني هشوف برومو الكوميديا هي اللي فيه ليها اليد العليا، بس اللي لقيته كان العكس، الكوميديا في البرومو قليلة وكان فيه دراما أكتر. فده مؤشر ان المسلسل هيكون فيه توازن بين الكوميديا والدراما، ممكن يكون كمان مايل للدراما اكتر، ودي حاجة انا اتفاجئت منها لان بما ان دي اول بطولة لكزبرة فتوقعت انه يلعب في الملعب الاسهل اللي هو الكوميديا، بس واضح ان المسلسل هيكون مخلص للدراما وهيحاول يوازن بين الكوميديا الانسانية والتحديات الواقعية، فان العمل مش هيلجأ للكوميديا وخلاص. دي حاجة في حد ذاتها تحمس للمسلسل، وبرضه في حاجات تاني كتير تخلي فيه تحمس للمسلسل. أولها إن المسلسل من كتابة ورشة تامر محسن، وطبعا أعمال تامر محسن معروفة جودتها، بالذات اللي شارك في كتابتها زي لعبة نيوتن، هذا المساء، وتحت السيطرة. وده مؤشر إن كتابة المسلسل حتى لو شكلها ممكن يبان تقليدي، بس وجود اسم تامر محسن مشجع جدا. وكمان الفريق التمثيلي مشجع. كزبرة في مساهماته التمثيلية اللي فاتت قدم أداءات كويسة، كان آخرها الإشادة بيه في مسلسل الغاوي لأحمد مكي رمضان اللي فات، رغم إن دوره كان حلقة واحدة بس. وبرضه وجود سيد رجب ووليد فواز مدي الكاست تقل، وكمان في حضور لافت لوجوه شابة من ضمنهم نورين أبو سعدة وآم مجدي والممثلة دينا دياب اللي شاركت قبل كده في فيلم السادة الأفاضل، واللي قدرت من خلال مشاركتها فيه إن هي تجذب الانتباه جدا. فوجودها هنا هيكون إضافة حلوة للتوليفة الشبابية دي. التنوع ده في الكاست بيخلي المسلسل مطمن أكتر ويديك إحساس إن التجربة معمولة بحساب، خصوصا زي ما قلت إنها أول بطولة لكزبرة. بس العوامل اللي قلتها بتقول إن المسلسل ده أكيد صناعه عارفين كويس التحدي ده، وتامر محسن أكيد دارس التحدي ده كويس، وبالتالي فكل العناصر اللي محطوطة في المسلسل محطوطة علشان هم متأكدين إن العناصر دي هتخدم المسلسل وهتقومه فعلا، سواء الممثلين الكبار أو الممثلين الشباب اللي وجودهم هيكون مؤثر زي دينا دياب، وهياخدوا مساحة حقيقية تبين قدراتهم التمثيلية. أنا نسبة ترقبي للمسلسل 7/10، وشايف إنه ممكن يكون مفاجأة محدش يتوقعها، وفي نفس الوقت هيحاول يحافظ على التوليفة الرمضانية اللي تخليه قابل للمشاهدة في رمضان. وبما إني اتكلمت عن بيبو كبطولة أولى لكزبرة، فالعمل التاني اللي هتكلم عن البرومو بتاعه هو برضه بطولة أولى، مسلسل فخر الدلتا لأحمد رمزي. عمل برضه فيه مخاطرة وأحداثه بتدور حوالين محمد صلاح، شاب عايش في الدلتا وبيجي القاهرة علشان يدخل في عالم الإعلانات. لو قلت إن كزبرة في تحدي فأحمد رمزي في مخاطرة، لأن هو لو ظهر قبل كده في أعمال كان بيبقى ظهور بسيط قوي، فهنا البطولة هتبقى حمل تقيل. البرومو بيلمح لجو اجتماعي فيه كوميديا خفيفة مش كوميديا صاخبة، لكن لحظات فيها ضحك نابع من المواقف اللي بتمر بيها الشخصية وسط التحديات والاختلافات بين الريف والعاصمة. وواضح ان احمد رمزي هيعتمد على نوع الكوميديا اللي اتشهر بيها في فيديوهاته على السوشيال ميديا. وواضح برضو الاعتماد على نجوم كبار هما اللي هيساعدوا ان المسلسل ده يقوم، ومنهم حجاج عبد العظيم. وواضح برضو ان المسلسل بيحاول يسلط الضوء على رحلة كفاح وتحقيق الذات كقصة توصل للمشاهد بسهولة. وانا الكوميديا في المسلسل ده مش قلقاني خالص، لان الكتابة لعبد الرحمن جويش اللي ليه اسهامات كوميدية حلوة زي النص والصفارة والسادة الافاضل. الاخراج برضو عنده تحدي لانه اول تجربة اخراجية، وده لان هادي بسيوني صاحب المراجعة النهائية بيخوض فيه اول تجربة اخراجية، ومعاه إشراف على الإخراج المخرجة الكبيرة ساندرا نشأت. أنا متحمس للمسلسل مش بس عشان هتبقى فيه كوميديا حلوة وعن قصة طموح، أنا متحمس له لأنه هو تجربة شبابية جدا، شباب مشاركين فيها، وأنا بحب الأعمال اللي بتدي فرص كده. ومن الشباب المشاركين برضو الممثلة الأردنية طارة عبود، ودي من الوجوه اللي مشاركة بعملين في رمضان ده، فخر الدلتا وأصحاب الأرض، واعتقد ان هي من الممثلين اللي هيبانوا قوي في رمضان، خصوصا وان تجاربها قبل كده بتقول ان عندها موهبة كبيرة زي مشاركتها قبل كده في فيلم أميرة. أنا متحمس بنسبة 8/10 للتجربة الشبابية دي عشان بتفتح المجال لإبداع جديد. وبس كده خلصت الحلقة مع فخر الدلتا وبيبو. قولولي إيه أكتر عمل متوقعينه إنه ينجح فيهم وليه؟ مستني رأيكم في الكومنتس، واعملوا شير ولايك للحلقة لو عجبتكم، واستنوا سلسلة البودكاست في رمضان واللي هنتكلم فيها عن كل المسلسلات. وسلام عليكم.